سيمبا سيمبا، اللي ما عادك ليه يا سيمبا؟ ما بتجيش تلعب معانا ليه؟ I am sick. يعني ايه يعني ايه؟ يعني انا مريض تعبان. I am sick. I am sick. لا يا سيمبا، الف سلامة عليك. وقت الغدا يا سيمبا، قول بقى انا عملت لك ايه. ايوه يا ماما، عملت لي سباكيتي زي ما انا قلت لك. تا تا تا. ايوه يا سيمبا، السباكيتي هيت. يلا بقى يا سيدي، خد كل بالهنا والشفا. هاكلها بايه ماما؟ ايوه يا سيمبا، معلش انا اسفه، انا نسيت اجيب لك شوكه. هروح اجيب لك شوكه من المطبخ واجي. استني يا ماما، ما تروحيش انت، انا هروح انا. بس قبل ما اروح هقول لك كلمه صغنونه خالص. شوكه بالانجليزي يعني فورك. فورك، قولها يا ماما كده. حاضر يا سيمبا، فورك. شطورة يا ماما، هروح بقى اجيب فورك من المطبخ. ايه يا سيمبا بس اللي قومك من السرير؟ مش انا قلت لك ارتاح، ولو عاوز اي حاجة نادى عليا. خلاص يا ماما، انا بقيت كويس، انا ما بقاش عندي بس غير كاف يعني كحة يا ماما. كحة بالانجليزي يعني كاف. لا كحة يعني انت لسه تعبان برضو يا سيمبا. اسمع بقى كلامي وادخل ارتاح على السرير، وانا هجيب لك اللي انت عاوزه. انت كنت عاوز ايه؟ انا كنت عاوز يا ماما عصير برتقال. حاضر يا سيمبا، هعمله لك واجيبه لك حالا. ايه ده، ده انا قصير خالص خالص، ومعيش طايل حتى السور بتاع البلكونة. انت قصير قوي يا سيمبا، ده انا اطول منك بكتير. انت شورت. انا شورت ازاي يعني يا فلفول؟ يعني انت قصير. شورت يعني قصير بس بالانجليزي يا سيمبا. شورت شورت. انا لما اكبر هبقى اطول منك كمان يا فلفول. ماشي يا سيمبا، هنشوف. يا سيمبا، ايه يا سيمبا اللي جايبك الستريت بتاعنا بعد ما خصمتنا؟ انت بتقول ايه بس يا اردون؟ دلوقتي انا ماشي في الشارع عادي، وبعدين انا عارف ان ستريت يعني شارع عادي، يعني انت مش هتقول لي حاجة انا مش عارفها، انا شاطر في الانجليزي اصلا. ستريت. طيب انت جاي بقى هنا ليه؟ بصراحة انا جاي عشان قادر اصالحكم يا اردون. ترضى ان انا اصالحك؟ ايوه يا سيمبا، انا برضو هصالحك، علشان احنا اصحاب وما ينفعش نتخانق ونخصم بعض.